معكم اخوكم هشام TV من قناة Action Gamer TV، ورجعت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو جايب لكم، انا ما ادري، جايب لكم برنامج شوبني. هذا هو برنامج شوبني، حرك بي. هذا هو، جاي تشوفونه ولا لا؟ هذا هو، هذا هو، هذا هو البرنامج. طبعا هو برنامج شنو؟ برنامج تسوق. طبعا بيه خصومات اسبوعية، يعني بيه شغلات حلوة. طبعا عندهم PlayStation 4 1 تيرا بايت ب 318 دولار يمكن، و500 جيجا بايت يمكن شو يسمونه، يمكن 3 و10. خلينا تخليه. طبعا يعني اذا عندك حساب انت، يعني معقولة يتابعوني ما شايفين هذا البرنامج؟ اذا شايفينه عندهم حساب يجوز. راح احط الرابط مال اسفل وصف هذا الفيديو، نسيت اقولهن. يلا خلينا ندوس تسجيل، تسجيل. يلا الان شو تكتب؟ الاسم شاب اللقب، طبعا اللقب مال الجوال عشيرة التميمي. خلينا نكتب التميمي، مي ميمي ميمي. البريد الإلكتروني، البريد الإلكتروني طبعا حكتبه وارجع لكم، حكتبه وارجع لكم. طبعا سويت الحساب البريد الإلكتروني ورجعت لكم. العنوان، عنوان اي شي، شي جزاء، جزاء، جزاء. طبعا شي جزائر يعني، طبعا مو حسبالكم انا جزائري، خاف يروح بالكم، انا عراقي، بس البصرة بيها منطقة اسمها الجزائر ما يعرفون. جزائر مدينة، بصرة، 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 الهارثة، قلت لك الجزائر، الهارثة، الموندري. طبعا الشباب انا ويا المونتاج مال هذا الفيديو راح ادمج هذا الفيديو ويا، نسيت اشوفكم العرض مال هذا ال PlayStation 4. خلينا نخليه. طبعا عندهم بس PlayStation 4 و Xbox، حتى خلاص عندهم لهم، ما عندهم شيء ثاني. يعني Play 3 هذا حاط باك Xbox 360، شو ما عندهم من هذا، بس Play 4. يلا خلونا ندخل، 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 ندخل. إلكترونيات، أجهزة لوحية، فضائيات، اكسسوارات، ألعاب إلكترونية، ألعاب إلكترونية، Play. خلينا نشوف، ندور هاي الأقراص اللي عندهم يا حبيب، هاي الأقراص اللي عندهم، اللي عندهم. يلا يلا عندهم يدي، يلا يلا. وين ال Play؟ هذا Xbox. طبعا Xbox ما اعرف اسعارهم، قولوا لي ذا رخيص، 388 دولار مو 1000. Xbox 1 تي 1 تيرا. خلينا ندور على 4. هذا 4 500، باعوا 3 و10 دولار. PlayStation 4 500 جيجا بايت. خلينا نشوف هذا عندهم كاميرا، خلينا نشوف، خلينا نكتب Play 4 احسن شي، PlayStation 4 4 4 4 PlayStation 4. يلا 4. عندهم بطاقات هميني. بس هاي بطاقات شوي غالية البطاقات. وين ال play؟ ال play وين راح؟ يلا play، يلا يلا play، وين راح ال play؟ ال play هذه شوي 1 تيرا بايت، 1 تيرا، 1 تيرا ماكو. شو كان يكون؟ يمكن انباع. اوه، هذا الفيديو طول، اي والله. وبعد خل اوريكم همين عندهم بطاقات.